السلام عليكم. بقول لكم قصة حصلت في مصر في سنة 89. اسمع السالفة. هذه مرة كل يوم زوجها يطقها، يضربها يوميا عالدخلة والطلعة، يمسكها ويطقها، زعلان يطقها، فرحان يطقها. الرجال سيء جدا معها. اللي ابتلش فيها منه ما هو الزوج ولا الزوجة، اللي ابتلشوا الحارة اللي هم فيها. كل يوم هالمرة هذه طالع من البلكونة: الحقوني والحقوني، الراجل ده حيذبحني. والناس تتدخل: يا راجل ما يصحش كذا، ما يصح، عيب، دي برضو أم أولادك. والمرة هذه ما تبي تطلب الطلاق، عندها كوشة عيال درزن يعني، فصابرة شو تسوي؟ المهم، وكل يوم على هالحالة هذه، يدش يطقها ويطلع يطقها. مالكم بالطويلة، فجأة وتهدى الأوضاع بين هالزوجين أبدا. حتى الجيران اشتاقوا حق صوت هذه اللي تطلع من البلكونة تصارخ والحقوني، ما قاموا يسمعون صوتها. يوم، يومين، أسبوع، أسبوعين، شهر، شهرين، استغربوا. المهم، فقاموا الناس يسألون. حتى الرجال ما قام يبين، يعني ما قاموا يشوفونه، يعني لا يدش البيت ولا يطلع من البيت. فالنسوان تعرفون ما يخلون شيء، قاموا يسألونها. يعني غريبة، يعني العادة كل يوم يعني فالعك، كل يوم ما أعطيك علقة محترمة، يعني وينه؟ قالت والله ما أعرف شيء، هرب من البيت، خلاص سبني أنا والأولاد ومشي. استغربوا، لأن هذاك مو من النوع اللي يترك البيت، لا، هذاك يخليها هي اللي تترك البيت، هي وأهلها، فشلون تركهم وراح؟ مستغربين. المهم، قعدوا على الحال هذه أكثر من 6 أشهر 7 أشهر. الناس صار عندها فضول، هذا وين راح؟ وين اختفى؟ يسألونها: يا بنت الحلال وين هذا؟ اللي أصحاب هالرجال هذا، أخوانه، جماعته. تقول ما أعرف شيء، هرب من البيت، الله يسامحه. قام واحد من اخوان هالزوج هذا وبلغ الشرطة، قال اخوي مختفي الحين تقريبا حول السنة، وكل ما نسأل زوجته تقول لي هرب، احنا مش عارفين، لا قال لحد ولا كلم احد، ولا شغله يدورون عليه، احنا ندور عليه، وزوجته ما تعرف عنه شيء. فقاموا يبحثون، اخضعوا الزوجة للتحقيق. وين زوجك؟ قالت ما اعرفش. شنو كان يحصل بينكم أول؟ قالت كان كله يضربني، صح، والحارة كلها تعرف الموضوع. فتشوا البيت، فتشوا أغراضه، فتشوا كذا، ما لقوا. يشيكون عليه برا مصر، داخل ما لقوا شيء، ما لقوا أثر له. وراحت السالفة، قالوا يمكن منحاش فعلا، يبي يفتك منها. المهم، وتمر تقريبا 3-4 سنوات في أول التسعينات. جارتهم نفس الحالة، هم عندها زوجها كل يوم ماسكها وطاقها، وتصوت: يا لهوي يا خرابي. هذه اللي زوجها انحاش تشوفها، فقاعد تسترجع الذاكرة، تقولي لما كان يطيقني وكذا وأنا كنت أتحمل، الحمد لله أنه راح وتخلصت منه. هذه قامت تتدخل في مشكلة جارتها مع زوجها، لأنها كانت تعاني وتعرف قيمة الألم اللي تعيشه. فكل شوي رايح عند الزوج: أنت ما تخافش من ربنا، يخرب بيتك، أنت مش راجل، وأنت كذا. قوية الحين، ما عندها واحد يكفخها عالدشة والطلعة، صارت بروحها وصارت قوية، قامت تأذي جارها بعد. المهم، هذه جارتها قالت مالي أنا إلا هذه جارتي، كل ما طقها الرجال هذه راحت عند جارتها وتقول لها: أنت والله أنت محظوظة. تقول لها: ليش؟ أنا كنت أشوفك أول لما كان يضربك وكنت تتعذبي، والله أنت محظوظة إنه مشى من عندك. قعدت تضحك هذه. قالت لها: أنت تعرفي إني عندي ليكي حتة خطة تكلي صوابعك وراها،
ترتاحي من مشاكل جوزك نهائيا. قالت له شلون؟ الله يخليكي، وحياتي عندك، لو كان لحياتي عندك خاطر تفهميني، علمين الخطة ديت، الله يخليكي أنا بعرضك. قالت له بصي، بس ده حيكون سر بيني وبينك، أنا ما قلتش لحد. قالت له الله يخليك قولي لي بس، ساعديني، عاوز أخلص من الراجل ده. قالت الخطة تعرفي إيه؟ اعملي زي ما عملتي أنا. قالت وأنت عملتي إيه عشان يهرب؟ قالت يهرب؟ ما يهربش ولا حاجة، ده أنا قطعته. قالت بتتكلمي إزاي أنت؟ قال أيوة، يوم من الأيام بعد ما الرجال هذا مسكها وعطاها ذيك العلقة على قولتهم اللي كسر ضلوعها المرة هذه وصلت حدها، انتظرته لين نام. لما نام وتجيب هالسكين اللي تقطع الخروف وتسدد له عدة طعنات. واحد من المتابعين يطنز يقول لي عدة طعنات، فأي نعم سددت له عدة طعنات لين فارق الحياة. قالت له زين وعملتي ايه بعدين؟ قالت قطعته حتت حتت وحطيته في البانيو تكرمون مال الحمام، وقامت كل يوم والثاني تصب عليه من هالأسيد، ماي النار يسمونه، مية نار. هذا الأسيد ياكل لحم وياكل العظم. وقعدت على الحال هذه يمكن أكثر من 3-4 أسابيع وهي تصب عليه من هالأسيد لين الرجال ذاب مرة واحدة. قالت له زين هو راح فين؟ قالت راح بالمقاري، وأنا قلت حق الناس إنه هرب مني وراح يشوف له شغل وبعدين ما رجعش، ومن هالكلام هذا لين نست السالفة. قالت والله فكرة كويسة أوي، أنا حطبقها. قالت بس وعديني ده سر بيني وبينك. قالت له أكيد، وانت كمان يعني اللي حاعمله بجوزي ده سر بيني وبينك. قالت له أوكي. راحت المرة من هني وتبلغ زوجها من هني. الشيطان هذيك لا تقول خله يطقني مني الباكر ولا اني اسوي جريمة قتل، وهذيك صاجة بيني وبينكم، وتبلغ زوجها في الموضوع. قالت له المرة دي عملت بجوزها كذا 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 كذا، وقالت لي بعد اذبحك. هذاك عاد ما صدق خبر، وهذه كلها تتدخل فيهم وزع. قال المتفرعنة هذه السالفة طلعت فيها جريمة قتل، ويروح يبلغ السلطات في الموضوع. احضروا رجال الأمن واخضعوا تكرم من البانيوم هذا للفحص، حتى انه يقول لك بطلوا حتى اطراف المجاري، حتى لو بعد سنين يقول لك يبين في اثار دم. الطب الشرعي هذا ترى ما يطوفوا بعض الامور هذه يعني. المهم طبعا بعد ما واجهوها في اعترافاتها للمرة هذه، كذلك هي اعترفت بالموضوع وتم إحالتها للمحاكمة وحكموا عليها بالمؤبد. والكلام هذا في 94، يعني الحين أكيد أفرجوا عنها يعني. الله يعطيها الصحة والعافية، وإن شاء الله أنها تابت. وهذه القصة لازم تكون درس حق بعض الرجال صراحة، اللي 24 ساعة بس يغلط على هلا ويمد ايده، ما يطلع برا عند ربعه ودخيل وما ادري شنو وابشر وهذا مو قدرك، ولا دش البيت اطراقات وفناقر مسوي نفسه رجال. بصراحة في كثير من الشباب هذا اسلوبهم، وهذا الرسول صلى الله عليه وسلم لما قال له المقصود ما هو فلوس بس، خيرهم بأخلاقه وتعامله. لا تطلع لك باكر مرة وصير مجنونة وتذبحك وتلعن خيرك وتفشل انت واهلك ذابحتك زوجتك. خلك رجال آدمي وعامل المرأة بمعاملة الحسن، وجعل بينكم مودة ورحمة. يعني إذا أنت ما تحبها يكون في مودة، يبقى إذا ما في مودة يكون في رحمة، والرحمة واجبة عليك. وهذه نهاية سالفتنا، وفمان الله، مع السلامة.